السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي الحلوين في كل مكان. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم اماني من قناة اكل هنية مع اماني. النهاردة باذن الله هشارككم بقى معايا في فطار اول يوم رمضان، اكل مصري بقى اصيل. البط بقى والمحاشي والملوخية الخضراء، حاجة كده من الاخر تحفة جدا والطعم جميل جدا. وما نسيناش العصير بتاعنا الجميل. عايزة اقول لكم كمان ان البطة تحفة جدا وبتتبيلة مميزة والطعم رائع جدا. والحلو بتاعنا القطايف الجميلة جدا. بس ان شاء الله الفيديو الجاي هننزل القطايف معانا. تمام. عندي بقى البطة بتاعتي كده متنضفة، ولو فيها اي ريشة بنشيلها، لو في اي حاجة زيادة نغسلها بملح ودقيق، ونعصر عليها ليمون وننضفها جدا ونسيبها شوية في الدقيق والملح، ونعصر عليها ليمون ونصفيها. اول حاجة بقى هنشوف التتبيلة معانا هنعمل فيها ايه، وهنشوف البطاية دي ازاي هنسويها. البطاية دي هتكون ان شاء الله باذن الله في الفرن نية في نية. تمام. انا كده عندي بصلتين، عندي بصلتين بالظبط متوسطين، وعندي طماطمتين مقطعهم وضفتهم في الكبة، ممكن في الكبة او في الخلاط المتوفر عندك ضيفيه. تمام. ومعلقة من الفلفل الاسود صغيرة، ومعلقة كمون صغيرة. تمام. وقرفة، نص معلقة قرفة. تمام. زي ما انت شايفة كده. التتبيله اللي انت بتحبيها ممكن تحطيها. عندي روزماري ضفت معلقه ونص كده. تمام. معلقه ونص من الصغيرين. تمام. الروزماري بيدي طعم حلو قوي. وثلاث معالق صغيرين بس كبار جدا. تمام، يعني مليانين. وعندي حبهان بفصصه كده عشان البذر الاسود اللي جواه دوت يطلع. لو عندك مطحون ضيفي مطحون. 4 أو 5 فصوص حبهان زي ما انتم شايفين كده. تمام. التتبيله دي طعمها رائع جدا ومميزه، قسما بالله كانت تحفه وكله شكر لي فيها وطعمها حلو. عندي بقى ايه بلحه جوز الطيب دي، هبتدي اعملها بالسكينه كده، هنزل منها تقريبا نصها او تلت كده من الايه من البلحه بتاع جوز الطيب دي. بتدي طعم حلو قوي وريحه جميله، وبيبقى التتبيله تحفه قوي فيها. تمام. التوابل زي ما قلت لكم، التوابل اللي انت بتحبيها حطيها. بس والله العظيم قسما بالله التتبيله دي كانت جميله جدا. والبطه لما استوت في الفرن ني في ني كانت طعمها اخر جمال وروعه كده، مروقين عليها ومظبطينها. تمام. نبتدي نفرم كل الكلام ده في الكبه بتاعتي او في خلاط. لو انت مش عندك كبه، اعمليها في الخلاط، ضيفي لها شويه ميه صغيرين هتتفرم معاكي وهتبقى زي الفل. بس الفكره ان احنا لازم ننعم الخليط دوت او التتبيله اللي احنا بنضيفها للبط دي. تمام. هنسيبها سليمه نيه في نيه كده. تمام. هنجيب بقى الخلطه دي. تعالوا بقى نتبل بقى البطايه الجميله بتاعتنا دي يعني، ونروق عليها ونظبطها وهنخليها اخر فله وجميله جدا. تعالوا بقى نشوف التتبيله دي كمان هتبقى زياده عن البطايه، وهنشيل الزياده وهقول لكم هنستخدمه في ايه بعد كده. جبت القالب بتاعي الكبير ومسكت الجزر بتاعي 3 جزرات كده او حاجه، وضفت بقى شويه جزر كده في الصينيه القالب بتاعنا. تمام. وحطينا بقى ايه كام جزرايه كده زي ما قلت لكم عشان تدي نكهه حلوه قوي مع البطايه بتاعتي. وكمان الخضار ده ممكن يتاكل، يعني عايزه تضيفي مثلا بطاطس او جزر او كوسه اللي انت عايزاه، بس الكوسه هتتهري بصراحه لان البطايه دي هتدخل في الفرن نيه في نيه. عندك ورق سلوفان حبيتي تغطي بيه البطايه غطيه، بس انا بصراحه ما غطيتهاش. انا من وقت للتاني كنت بحطها في الفرن واقلبها من اليمين للشمال للجنب ده للجنب ده. ضفت طماطم في الارضيه بتاعت كمان الصينيه اللي احنا هنضيف عليها البطايه. تعالي بقى يا بطه هنشوفك بقى، هنروق عليكي ونظبطك ونخليكي اخر فله. تمام. هنمسك بقى ايه بايدينا كده ونتعامل ونظبط الدنيا. لازم كل حاجه ايه نفسح كده ما بين الجلد وما بين ايه جلد البطايه من الصدر من جوه البطايه من جوه كده. بنظبطها ومن الجناب على قد ما نقدر ندخل لجوه، يعني نفسح كده ما بين الايه الجلده بتاع البطه، يعني من تحت ومن فوق ومن تحت الجناح ومن عند الرقبة من فوق كده نشيل الجلدة ونعمل بقى من جوه. والله هتاخد تتبيلة وتطعيمة تحفة جدا زي ما انتوا شايفين كده.
الطعم اخر جمال، والملح مظبوط بالشعرايه. اعملوا زي ما قلت لكم كده، والله هيطلع في منتهى الجمال. طبعا احنا في رمضان صايمين ومش بنذوق اي حاجه، بس والله قسما بالله كان كل حاجه فيها مظبوطه بالشعرايه وبالملي زي ما انتم شايفين كده. انا ببتدي بفسح كده الجلده كده، وببتدي بقى ازق كده التتبيله عشان تبقى طعمها حلو قوي وتتبل وتبقى اخر جمال. شايفين؟ هنبتدي بقى نقفل الوراك بتاعتها زي ما انتوا شايفين في الفتحة بتاعتها من تحت، زي ما انتوا شايفين كده. والورك التاني هندخله بقى لجوه، تمام، عشان ما تبقاش مفتوحة كده وتبقى شكلها مش لطيف. كده اتقفلت وتبقى اخر جمال. تمام. لو انت بقى عايزه تعملي شوربه ومش عندك شوربه لتسقيه المحشي، ممكن تاخدي الكبده والقونصه والجناحات والرقبه وتسلقيهم وتطلعي منهم شوربه. تمام. بس انا بقى كنت هقول لكم هعمل شوربه منين دلوقتي، بس بصراحه دي كنت حباها نيه في نيه، وتنزل بقى السمين وكل اللي فيها. تمام. دي بقى الزياده، ودي هشيلها في الفريزر وهقول لكم هنستخدمها في ايه تاني. جبت شويه ميه تقريبا بتاع كوبايه كده، ضفتها في الكبه وحطيتها في الصينيه من قعر الصينيه من تحت، وابتديت بقى ولعت الفرن، وضفتها في الشبكه اللي في النص. تمام. وسبتها بقى تاخد راحتها خالص. وجبت بقى ورق العنب وغسلته كويس جدا. اهم حاجه تغسليه مره واتنين وتلاته، عشان طبعا ده بيبقى يعني في الشجر كده وبيبقى فيه تراب، عشان تضمني نظافه اي حاجه بتعمليها وبتاكليها. تمام. الميه بدات تغلي، وضفت بقى ايه، انا عندي نص كيلو من الورق العنب. عايزه اقول لكم ان جينا بقى في رمضان كده ما شاء الله كل الاسعار مرتفعه جدا بطريقه، يعني بصراحه يعني انا مش عارفه ليه كده. الناس كلها ما هي بتاكل في اي وقت، يعني ما فيش الا رمضان يبتدوا بقى يزايدوا بقى في الاسعار، لانهم عارفين بصراحه ان الناس كلها ما شاء الله بتعمل محاشي بقى في رمضان. كل سنه وانتم طيبين بجد، يعني بقت حاجه فظيعه جدا. بس والله يعني جبنا وعملنا والحمد لله، وربنا ان شاء الله يكرمنا ويباركنا في اي حاجه يا رب، ويبارك لكل واحد يا رب. وضفت شويه زيت في الميه طبعا زي ما قلت لكم عشان اللمعه. تمام. اول ما بدات الميه تغلي وبدات اللون يصفر كده، اللون اللي تحت، قلبنا على الناحيه التانية على طول، وتضغطي كده بالمعلقه بتاعتك وتنزلي كده ايه ورق العنب في الميه كله، عشان بحيث كله يتظبط مع بعض. الميه اللي بتغلي بقى دي على البوتاجاز، عندي بطايه صغيره، قلت بقى طب ما احنا هنعمل الشوربه بايه، فعندي بطايه لقيتها في الفريزر، فقلت طب والله اطلعها واعملها عشان كمان نطلع منها الشوربه بتاعتها. سبتها بقى بعد ما اتغسلت وحطيتها بقى على الميه، سبتها بقى تتسلق. تمام. وجبت بقى خلاص كده ورق العنب كان استوى. ورق العنب ما بسيبهوش زياده، لان هو برضو يعتبر لسه جديد، ما نشفش قوي، يعني الورقه بتاعته برضو ناعمه مش خشنه. تمام. يعني 5 دقايق مش كتير اكتر من كده. تمام. وخلاص كده هصفي الميه. جبنا بقى البصل شويه كده محترمين، يعني 4 5 بصلات، ضفت لهم شويه زيت، وهبتدي اقلي في البصله. بس قبل اي حاجه بحب ارش رشه ملح، ممكن رشه ملح بكمون، رشه ملح بفلفل اسود، بتظبط الدنيا جدا، والبصله ما بتبقاش ريحتها وحشه وانتي بتقلي البصله. تمام. ضفت شويه زيت زياده لان طبعا ايه كانوا قليلين بصراحه. تمام. وانا كده سايبه البصله على البوتاجاز بتتقلى. قلت بقى ايه، لقيت الشوربه بتاع البصل بتاع البطايه بدات غلت معايا، وجبت بقى بصلايه وضفتها في البطايه كده اللي بتتسلق، وضفتها على الشوربه بتاعتي. وكمان هنضيف دلوقتي ورق لورو. انا دايما بحب اي حاجه بتتسلق اذا كانت فراخ او بط يبقى بصل وورق لورو، وطبعا الملح والفلفل الاسود في الاخر. تمام. عشان ايه يظبط الدنيا كده. الورق عنب بتاعي خلاص سايباه بيتصفى، وهنبتدي بقى ايه، همسك الطماطم اخرطها كده ارباع وفي الكبه وهضيفها بقى. تمام. لان طبعا ان شاء الله باذن الله هنضربها كده وهي البصله كمان على البوتاجاز، وبقلبها من وقت للتاني زي ما انتوا شايفين كده. انا هقول لكم على المقادير بالظبط. نص كيلو ورق عنب بياخد له كيلو من الرز وكيلو من الطماطم. تمام. والخضره بالنسبه للخضره ربطه شبت، ربطه كزبره، ربطه بقدونس، ال3 انواع من الخضره. تمام. الطماطم غسلها كويس جدا ومتظبطه ومتنضفه وكده. خلاص انا كملت الطماطم بتاعتي كده، هبتدي بقى افرمها في الكبه. تمام.
كده كل حاجة كده على السريع. احنا طبعا في وقت رمضان، وبالذات لما يكون ايام فيه محشي لازم تبتدي بقى تعملي حاجتك من بدري عشان ايه تنجزي بقى في الوقت. بصراحة الوقت برضو بيعدي بسرعة، والمحشي بيحتاج وقت في اللف بتاعه. تمام. طبعا انا عمالة بقى ايه بفرم في الطماطم كده عشان هبتدي انزلها على البصلة بعد ما تكون خدت لون. طبعا البصلة هي ما شاء الله بدأت تاخد اللون الاصفر شوية. تمام. وانا مش بغمقها دايما، بتاع المحشي مش بغمقها، بتبقى لونها الاصفر كده، الاصفر الفاتح. وهبتدي انزل بقى بالطماطم معايا وهسيبها تتسبك براحتها خالص. زي ما انتوا شايفين كده بدأت تغلي بقى معايا كده بقى بالشكل ده، بس طبعا لسه ما اتسبكتش، هسيبها برضو براحتها. تمام. هنا بقى البطاية عندي كانت استوت، فهبتدي بقى اضيف لها ملح بفلفل اسود. ادي معلقة من المعالق الصغيرة، وادي معلقة تاني، ودي تالت معلقة. تمام كده. برضو الملح بتاعها سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، اللهم بارك. الملح كده معايا كان مظبوط جدا بالشعراية، والحمد لله كل الأكل معايا كان طالع مظبوط، ما فيهوش ولا حاجة حادقة ولا حاجة دلعة. الحمد لله، ربنا والله بيستر الواحد كده. احنا طبعا في رمضان مش بنبقى أصلا بنذوق الحاجة، مع إنه ممكن مسموح إن احنا نذوق الحاجة كده بطرف لساننا، وممكن نمضمض نتف الحاجة ونمضمض بقنا عادي ونكمل صيامنا عادي. ده ممكن مباح لينا ومشروع لنا، يعني ان احنا نذوق الحاجة من باب ان احنا نطمئن على الاكل اللي هو حقيق مش حقيق كده. تمام. بس انا بصراحه ما ذقتش، والحمد لله ربنا سترها عليا. غسلت الاول الخضره وخرطتها بالطريقه دي، كانت الطماطم خلاص اتسبكت، وضفت لها بقى معلقتين او 3 بالظبط من المعالق الصغيره، وضفت الكمون رشه شطه صغيره. تمام. لو عندك كزبره ضيفي كمان كزبره ناشفه. تمام. ضفت بقى الخضره كده، شبت وبقدونس وكزبره زي ما انتوا شايفين كده. بعد ما اتغسلت طبعا الخضره وخرطناها بقت بالشكل ده. وكنت كمان طفيت على الطماطم التسبيكه يعني بتاع الطماطم اللي هي البصل والطماطم كده، وقلبت بقى الخضره مع بعضيها بعد ما ضفناها كمان التوابل. وغسل الكيلو الرز زي ما قلنا. طبعا زي ما قلت لكم ان انا كنت جايبه نص كيلو من ورق العنب، بيضاف له كيلو من الرز. تمام. مغسول كويس جدا ومتصفي زي ما انتوا شايفين كده. وبعدين بقى هقلب كل الكلام الجميل ده مع بعض. ممكن لو حابين تضيفوا نعناع ناشف، النعناع المجفف، زي ما انتوا حابين بقى. كله بقى يرجع لحريتكم انتوا واللي انتوا حابينه. يعني زمان كنا بنمسك كده شويه النعناع الورق، طبعا نفركهم كده على ايدينا، اللي هو النعناع الناشف. تمام. يدي برضو ريحه حلوه قوي للمحشي. يعني ممكن ورق العنب او الكرنب او البدنجان والكوسه والفلفل، وكمان في البومبار. والله انا بقى قعدت خدت بقى الخلطه، وقعدت حشيت بقى ورق العنب وخلصته، ومليت بقى بيه الحله كده، وفات شويه رز يعني حشيت بيهم الثلاث قرون فلفل كده، وضفت عليهم فصوص توم سلام زي ما هم كده، بيدوا نكهه حلوه قوي للمحشي. تمام. وهنزل بالشوربه بتاعتي على المحشي بعد ما خلاص بقى ما شاء الله لفيته كله. نظبطنا بقى الدنيا كده وخلاص. يعني عايزه اوريكم برضو الشوربه قد ايه. شايفين يا جماعه مش مغطيه المحشي، وهو ده المظبوط. تمام. يعني ما تغطيش المحشي للاخر. تمام. اهم حاجه بقى التسويه. اول ما يبتدي المحشي يغلي تسيبيه شويه على النار المتوسطه، وفي الاخر توطي. وكده البطه بتاعتنا اللي دخلت الفرن كانت استوت. عايزه وكمان اوريها لكم، ما شاء الله تحفه جدا الطعم والريحه والله العظيم جميله جدا. تعالوا بقى نشوف عامل ازاي ومستويه دايبه. انا طبعا طول الوقت ده انا كنت عماله اجيبها يمين في شمال وانتي لو انتي مثلا لقيتي ان الشوربه فيها او الميه بتاعتها نشفت، ممكن تضيفي لها شويه ميه من وقت للتاني لحد ما تستوي معاكي وتاخد لون كمان. عندي بقى الملوخيه الخضراء زي ما قلنا لكم في الاول في الفيديو. في الاول هنعمل الملوخيه والمحشي والبط. مسكت بقى كام فص توم صغيرين كده، 3 فصوص،
حمص وحته فلفلايه كده، خرطتهم في الاول بالسكينه، ونزلت بقى ايه بالملوخيه بالمخرطه. هخرط بقى، انا ما بحبش بصراحه اعملها في الكبه، انا بخرط دايما بالمخرطه كده زي ما انتم ما شايفين. ما شاء الله بيبقى الطريقه دي حلوه قوي. طبعا الملوخيه بتكون مغسوله جدا، يعني مره واتنين وتلاته، ولو يا كمان يعني لو كويس جدا لو نقعاها وحط لها شويه خل كده وسبتيها شويه لو عندك وقت. تمام. وبعدين بتصفيها في المصفى. اهم حاجه بقى في الملوخيه ان انت تكوني غسلاها كويس جدا، وبعديها تقرطفي، تمسكي بقى عواد الملوخيه كده تنطريها. تنطري الملوخيه كده قبل ما تقرطفي عشان تبتدي ايه تنزل الميه الزياده اللي فيها، وتفرشيها شويه تتهوى. ما تخرطيهاش وهي فيها الميه بتاعتها. تمام. عشان بس ايه ما تكتلش في بعضيها كده. تمام. وما تسيبيش برضو الملوخيه لما تنشف جامد. زي ما انتوا شايفين الملوخية بتبقى حاجة من الحاجات الجميلة جدا والسهلة اللي احنا نقدر ناكلها، وخفيفة كمان في الأكل وسهلة في العمل. هي بسيطة يعني ما فيهاش تفاصيل كتير، بس احنا طريقتنا بتاع الملوخية دي طريقة مختلفة عن أي طريقة حد عمل بيها ملوخية قبل كده. تمام. أنا بعملها على طريقة أمي، ربنا يديها الصحة يا رب. بتعملها بالطريقة دي بيبقى حلو قوي من إيديها، والله العظيم كلنا نقعد نقول لها يا ماما مفيش أحسن من ملوخيتك بصراحة، ما شاء الله بتعمل الاكل حلو قوي وليها نفس حلو في الاكل. وكمان خصوصا الملوخيه بصراحه، يا رب يبارك لنا فيها يا رب ويخليها لنا يا رب، وتعيش العمر الطويل ويديها الصحه يا رب، اللهم امين. حبايبي طبعا وانا بتكلم كده معاكم ومدردش وبتشوف الفيديو بتاعي، انزلوا على طول اعملوا اللايك وكملوا برضو مشاهدة معايا. اعملوا اللايك، ولو انتوا اول مرة تتفرجوا على قناتي او اي حد لسه داخل كده الفيديو بتاعي وبيشوف اول مرة قناتي، يا ريت يدورني في اشتراك للقناة وتفعيل زر الجرس للكل عشان يوصل لكم اشعار باي حاجة بنزلها جديد. وتعليق بقى من عندكم حلو، وقولوا لي بقى ايه رأيكم في الاكل بتاعي والاكل اللي انا بعمله زي ما انتم ما بتعملوه، ولا في تكات مختلفة. انا بحب ان انتوا تشاركوني كل التفاصيل او كل الحاجات اللي انتوا عايزين تكتبوها لي، قولوها لي بقى في الكومنتات. بيسعدني جدا وبيشرفني ان انتوا تكلموني في الكومنتات وتقولوا لي ايه رأيكم. تمام. الملوخية في ايدي وانا مش رحماها، عمالة اديها يعني يمين في شمال بالمخرطة، واجيب بقى من الجناب واقلب بقى زي ما انتوا شايفين كده لحد ما تنعم مش تنعم قوي برضو. هقول لكم انا معاكم كده للاخر لحد ما اقول لكم هي كده ايه فاضل لها ايه وقدامها قد ايه. هي قدامها شويه صغيرين خالص زي ما انتوا شايفين كده. تمام. وبالسكينه وبجيب اللي في المخرطه وبجيب من الجناب بحيث ان مفيش حاجه تبقى رفيعه وحاجه تبقى تخينه. تمام. الملوخيه لازم تكون كلها ورقها قد بعض، يعني مفيش واحده تخينه وواحده رفيعه عشان كلها تبقى مظبوطه كده بالشعرايه. تمام. فص التومه او فصين التومه اللي احنا بنحطهم مع حته الفلفلايه دي، مش قرن واحد كمان، يعني حته فلفلايه دي بيدوا نكهه جميله جدا وتحفه، والله العظيم بيدوا طعم يعني من الاخر. تمام. خلصنا بقى الملوخيه، تعالوا بقى نعمل العصير. قبل ما نعمل الملوخيه عندي اكياس علاء الدين كده اللي هو بتاع التمر هندي. طبعا ده من الحاجات الجاهزه جدا اللي هي طبعا تقدري لو انت مستعجله تعمليها في لحظه مش هتكملي حاجه. جبت الكيس وضفته كده في الخلاط بتاعنا، وهقول لكم بقى هضيف عليه قد ايه من الميه. ادي زي كده ضفت واحد وده التاني، وهضيف التالت، وهضيف كمان الرابع. تمام. كده خلصت الميه كده، مش هضيف تاني ميه. هنبتدي بقى نضيف السكر، وهقول لكم قد ايه الاربع كوبايات ليهم كام معلقه من السكر. انا مسكت معلقه الاكل المعلقه الكبيره العاديه، وهقول لكم ونعد مع بعض السكر. والله العظيم العصير طلع برضو مظبوط، السكر بتاعه مظبوط من غير ما ذوق اي حاجه. طبعا كوبايه عاديه يعني كوبايه مج. تمام. كوبايه مج او شوب يعني هما بيبقى مقاس واحد. ادي واحد، ادي اتنين، ادي تلاته، ادي اربعه، خمسة، ستة، سبعة. تمام. يعني 7 معالق من الكبار، معالق الاكل اللي احنا بناكل بيها عادي، بس معلقه اللي هي تكون مليانه. طبعا مسكت كيس السكر وعايرت 7 معالق من السكر على 4 كوبايات من الميه. تمام. على كيس ايه التمر هندي. طبعا بيبقى سريع جدا ويعني حاجه كده ايه سريعه للعصير بقى بصراحه، ما شاء الله بيبقى حلو قوي.
قلبت بقى، باضربه بقى في الخلاط عشان السكر كله يدوب في الخلاط، عشان يبقى حاجة سريعة. ممكن طبعا عادي ما تعملوش في الخلاط، بس الخلاط يعني عشان يدوب السكر على طول. انا كده مش حاطة تلج، بس هنحط تلج واحنا بنصب في الايه، في العصير بتاعنا. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. عندي جبت الشفشة بتاع ايه، رمضان كده، ونزلت عليه بالتلج طبعا عشان العصير. بيظبطوا بقى التلج بصراحة، يعني احسن حاجة اللي بيظبط العصير التلج. تمام. ويلا بقى نضيفه في الكوبايات بتاعتنا، عشان خلاص قلبت بس عشان ايه، العصير يبقى ساقع كده من التلج اللي فيه. تمام. هسيبه بقى شوية ونبتدي بقى نحمر البطاية بتاعتنا، اللي هي كنت سلقاها، اللي هي العادي. تمام. مسلوقة سلق عادي. ضفت في الزيت، وطبعا بعدت شوية الطاسة بتاع الزيت، عشان بقى بصراحة تلسوع بقى والتطيرة بتاع الزيت، والوقت كان طبعا ضيق. على قد بقى ايه، خلاص يعني شوية والمغرب يأذن، بس كده كانت تحضيرات ايه، رمضان بتاعتنا. وتعالوا بقى نعمل الطشة بتاع الملوخية. قلت لكم ان الملوخيه بتاعتنا تختلف عن اي حد بصراحه. دقيت التومه بايد الهون. تمام. تقدري تنعميها في الكبه بتاع الخلاط، عندك توم مفرز زي ما انت ما حابه. ضفت لها حته سمنه بلدي، وابتديت بقى قلبت في التومه بالسمنه البلدي معايا، ولحد ما هتبتدي تاخد لون. تمام. زي ما انتوا شايفين كده، انا هسيبها لحد ما التومه تبتدي تاخد لون. هقلب فيها زي ما انتوا شايفين، ومش مش هحط لها اي اضافات غير لما التومه تاخد لون. تمام. بدأت اهيت شويه، بدأت من الجوانب بصراحه. تمام. بعد ما خلاص خدت، بدأت تاخد لون كده، ضفت بقى عارفين الطماطمايه، ابتديت بقى ايه، نزلت بعصر الطماطم. ما بشرتهاش ولا اي حاجه، عصر الطماطم كده غلت غلوتين. نزلت بقى بالشوربه بتاعه البط معايا. وطبعا الشوربه بتاع البط بتدي طعم حلو قوي للملوخيه، وشوربه الفراخ بصراحه. وهنكها بقطعه مرق الدجاج. طبعا لو انت محيقه الشوربه قوي، ما تضيفيش مرق الدجاج، لان مرقه الدجاج معروفه ان هي فيها ملح. تمام. هنزل بقى بالملوخيه بتاعتي قبل ما ما الشوربه تغلي. تمام. عشان الملوخيه من الحاجات اللي المفروض ما تغليش كتير، عشان لو غلت كتير هتغير اللون الاخضر بتاعها، وكمان هترغي، هتعمل زي وش كده. دايما الملوخيه ما تحاولوش تعلوا عليها النار، حتى في التسخين لما تيجوا تسخنوا تاني الملوخيه ما تعلوش عليها النار. تمام. طبعا انتوا شايفين هي كده تقيله لسه، مش خفيفه. هبتدي بقى انزل ازودها بقى شوربه، لان هي طبعا ايه، كده تخينه، محتاجه كده تتزود شويه. زي ما انتوا شايفين، هنضيف بقى عليها كبشتين كده من الشوربة. وهي طبعا ايه لسه فيها تكتلات سنة صغيرة. ادي ضفت كده كبشة، وادي التانية، وهقلب بقى قلبتين. طبعا ما تنسوش ان انا حطيت مرق الدجاج، بتبقى طعمها تحفة. ده بقى الملوخية اللي ايه خلاص هتتغمس بالعيش. لو انتوا عايزينها خفيفة تقدروا تضيفوا شوية شوربة زيادة، بس تحفة والله العظيم جميلة. ونزلت بقى بالعصير بتاعنا اللي احنا عملناه، خلصته بقى كده، وابتديت ضفته بقى في الصينية وفي الكوبايات بتاعتي زي ما انتوا شايفين. انا كان عندي بقى، كانوا جايبين لنا كمان صوبيا، فبصراحة قلت بقى لا، انا ايه مش هصبها قدامكم. انا كده كده ما عملتهاش قدامكم، فان شاء الله هنعملها في فيديو تاني. والمحشي بقى اللي نزل بقى من حلته كده، ما شاء الله، الله اكبر، اللهم بارك، تحفة جدا. الجمال ده والله العظيم، من ريحته ريحته تجيب اخر الدنيا. شايفين بقى المحشي مفشفش كده وطعمه جميل، والصباع اللي هو ايه يعني دايب كده، واخد وقته على البوتاجاز ومستوي. والثوم فيه، الثوم السليم ده اللي احنا ضفناه من على الوش كده. على فكرة الثوم ده، على فكرة انا عندي بيلقطوه كده، ما بيصدقوا يلاقوا ثوم عشان ياكلوه. وطعم الفلفل بقى ايه مع الورق العنب بيبقى طعمه حلو قوي. والبطايه المحمره الصغيره الجميله دي حلوه قوي جدا، ما شاء الله، الله اكبر، اللهم بارك. والملوخيه كمان التحفه اللي لونها اخضر، جميله جدا. دي البطايه اللي احنا حمرناها مع بعض، ودي الملوخيه الخضراء. شايفين الخضار بتاعها تحفه ازاي. وده المحشي الجميل اللي عملناه مع بعض. شايفين الملوخيه خضراء ازاي. ودي البطايه البطل بتاعنا التحفه الجميله جدا.
شايفين بقى، هو ده كان فطارنا. مع السلامة يا حبايبي، اشوفكم في فيديو جديد.